جاهزين بدأ العد التنازلي لعودة السعودية إلى الفضاء. أفراد طاقم الرحلة اللي راح يكونون على هذه المركبة هم 4، 2 سعوديين، ريان برناوي أول رائدة فضاء سعودية عربية مسلمة، وعلي القرني أول رائد فضاء سعودي يصل إلى محطة الفضاء الدولية، و2 من أمريكا بيجي ويتسون وجون شوفنر. أما رواد الفضاء السعوديين علي الغامدي ومريم فردوس راح يكونوا احتياطيين لهذه الرحلة. هذا الصاروخ اللي راح ينطلق بأفراد طاقم الرحلة بعد شوي. الصاروخ عبارة عن جزئين، الجزء الأول اللي راح يخرج من جاذبية الأرض، والجزء الثاني اللي راح يوصل إلى المدار، ولما يوصل المدار ينفتح هذا الجزء ويخرج أو تخرج هذه الكبسولة اللي فيها أفراد طاقم الرحلة. بعدها هذه الكبسولة تلتحم بمحطة الفضاء الدولية. هذه بدلة رواد الفضاء اللي راح يستخدمونها في هذه المهمة ولأول مرة تستخدم. من مميزاتها خفيفة، مرنة، غير قابلة للاحتراق، تدعم أو فيها خاصية نظام الحياة، وهو اللي يوفر الأكسجين والبرودة لمدة 12 ساعة. وخلاص خلصنا الأيام وخلصنا الساعات، وبقى دقائق بسيطة تفصلنا عن حدث تاريخي ينتظر كل السعوديين.